مساء الخير بنات، مساء النور. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم واحد العشيوه كتوجد معكم في 5 ديال الدقائق. اي نعم لالا، في 5 دقائق كتوجدي العشيوه ديالك، كتجي شهيوه منها، ما تشبعيش منها، وما كتاخذش منك بزاف ديال الوقت وبزاف ديال المجهود. يلا نشوفوا شنو غنوجدوا اليوم العشيوه ديالنا. ولكن واحد الحاجة، بلاتي بلاتي بلاتي، ما غندوزوش نشوفوا شنو غنوجدوا العشيوه ديالنا حتى غتنزلوا لتحت، غتديروا abonner la chaîne وغتفعلوا الجرس باش دائما يبقى يوصلكم الجديد ديالي. و ما تبقاوش تنساو ليا les likes، عافاكم ما تبقاوش تنساو ليا les likes فاش تفرجوا في la vidéo وتعجبكم bien sûr. ما تنساوش ديروا ليا like باش دائما تشجعوني وتخليوني نعطي اكثر واكثر. المهم ندوزو نشوفوا شنو غنوجدوا العشيوه ديالنا. Vraiment جاو كيحمقوك، جاو لذاذ بزاف. كنتمنى توجدوهم وتحضروهم وتاكلوهم بالصحة والراحه. هنا عندي رابعه ديال les pâtes ديال ليفيس، عندي ثلاثة ديال المطيشات كبار حيدت ليهم الزريعه وحكيتهم في الحكاكه، عندي 130 غرام ديال الطون ديال الزيت. كتستعملوا اي طون كيعجبكم، تقدروا تستعملوا ايزابيل او لا لوكوس او لا جولي. هنايا انا استعملت الطون ديال طام ديال الزيت. هنايا عندي الفرماج احمر محكوك، حتى هو كيبقى لكم حرية الاختيار، يعني كديروا القياس اللي عجبكم اللي بغيتو نتوما. عندي جوج معالق كبار ديال مركز الطماطم، الزعتر، المليحه وزيت الزيتون. صافي ندوزو دابا لطريقه التحضير. اول حاجة هنايا غادي ندير مطيشه محكوكه، غنضيف ليها شوية ديال زيت الزيتون، تقريبا 5 ديال المعالق كبار عامرين ديال زيت الزيتون حتى ل6. اللي ما عندوش زيت الزيتون يدير غير الزيت نباتيه. عندي هنايا شوية ديال الملحة، تقريبا معلقه صغيرة ديال الملحة. عفوا سمحوا لي نسيت الابزار، ضروري كتستعملوا الابزار. تقريبا هنايا نص معلقه صغيرة ديال الابزار. صافي وكندوزو نشحروها مزيان فوق العافية. هنايا دايرة الماء كيغلي باش نسلقو فيه les pâtes، كنخليوه حتى كيغلي مزيان عاد كنرميو فيه les pâtes، وفي نفس الوقت غادي نشحرو مطيشه مزيان مزيان. نوجدو la sauce ديال les pâtes، غنخليو مطيشه تتشحر مزيان نغطيوها. هنايا من بعد ما غلى الماء مزيان كنضيفو ليه شوية ديال الملحة باش تطلق les pâtes ما كتجيش مسوسه. نضيف les pâtes ديالي، ضروري ما كنحركو باش ما كتلصقش مع بعضياتو، وما غاديش نسلقها بزاف حيت غتكمل الطياب ديالها في la sauce، donc ما غاديش نسلقها بزاف. هنا غناخذ المركز ديال الطماطم، غنضيف كاس ديال العنبه ديال الماء عادي، وغنخلط مركز ديال الطماطم مع الماء مزيان مزيان، وغنضيف نص كاس اخر. كتشوفوا هنايا la sauce كيف كتشوفوا من بعد ما طابت مطيشه مزيان مزيان. ضروري ما خصها تنزل مزيان، ما تبقاش يعني واقفة حتى كتنزل مزيان وكطيب، عاد كنضيفوا ليها مركز ديال الطماطم. غنضيف شوية ديال الزعتر، تقريبا معلقه صغيرة ديال الزعتر. وغنعاود نغطي la sauce حتى يطيب مزيان. ضروري ما نغفلوش على les pâtes ديالنا باش ما يطيبوش بزاف. حاولوا ما تسلقوش les pâtes ديالكم بزاف. صافي كنظن باللي بركة عليهم. ها نتوما. غندوز نصفيهم ونرجع معكم. من بعد ما صفيت les pâtes غنطلق عليهم الماء بارد. هنا من بعد ما قطرناهم مزيان من الماء كنضيفوا لهم شوية ديال زيت الزيتون، تقريبا 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. صافي وغندوز نطلع على la sauce. هنا كيف كتشوفوا ها هو la sauce ديالي واجد طاب. اخر حاجة غنضيفوها هو الطون. هنا غنضيف الطون ديالي، وضروري ما كديروا معاه شوية ديال الزويته ديالو باش كيطلق واحد le goût زوين. صافي هنا la sauce ديالنا واجدة، غادي نضيفوها les pâtes. ضروري ما كنشعلو عليها شي شوية، كنخليوها هنايا كتشرب la sauce واحد 5 ديال الدقائق. صافي هنا طفي عليها، كيف كتشوفوا راها شربات la sauce. وغادي نحط في الطبسيل ديالي. هنا غنضيف شوية ديال الفرماج احمر، وغنكمل حطان. وغنزوقها بالفرماج من الفوق. الناس اللي كيبغيو الفرماج دايب تقدروا تدخلوها ال micro-ondes حتى يذوب الفرماج وتخرجوها. Vraiment كتجي un délice. صافي ها نتوما كيذوب الراس بلا micro-ondes بلا والو، مع les pâtes مازال سخونين. Vraiment كيجيو واعرين، كيجيو خطيرين، كيجيو كيحمقوا. واو شحال كيجيو بنان هاد les pâtes هادو، هاد les vis بالطون والزعتر والفرماج احمر. Vraiment كيجيو بنان ما تشبعوش منهم. كنتمنى تجربوهم وتاكلوهم بصحة وراحة.